السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم المهندس أمين عزام. تم إصلاح مضخة سيفا وارد أوروبا. مضخة سيفا 41 متر اكس ار زد. تم إصلاح دائرة ضخ الخرسانة بالكامل مع دائرة حساسات السلندر مع دائرة الروك مع لوحة البانل كنترول مع كارت الباور سبلاي مع كارت الفاكشن سيجنال بتاع الإرسال. وبوريكم الحين بعد الإصلاح. دي اللوحة بعد الإصلاح كامل، والداخل الخرسانة فورورد ريفرس هاي لو التمبريتشر. المضخة سيفا 42 متر، سيفا 41 متر اكس ار زد وارد اوروبا. تم اصلاح وحدة البانل كنترول بالكامل الخلفي والامامي. بوريكم تم اصلاح وحدة الكنترول الخلفي. تمام، لوحة الكنترول بالكامل. تم اصلاح وحدة الضخ الامامية هناك وحدة الضخ، وفي هنا وحدة الروك. تمام، ووحدة ومعادلة البوم بالكامل للمضخة سيفا كي 41 اكس ار زد. شكرا.